اعتقلوه الشباب، شوف شو اللي مسويين بيه. شوف ظهره وين حسن؟ شوف ظهره. بس شوي اسحب. بالاضافة الصبعه الكاسرينه، وين اصبعك؟ صبعه كاسرين الصبعه. بالمناسبة مو شغل ترى جيش. واللي ضاربينه كله جماعة يا علي مدد، ولا هاي البيضة، ولا هاي البيضة اللي هنا جماعة ايران. شوف اصبعه شلون مكسور. تعال حسن صور اصبعه. منو اللي بابا شوف شوف جسمه شلون يرجف. حمودي الولد يرجف. طيب ثواني. غطي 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 يا ولد، غطي غطي. هذا الشباب جماعة يا علي مدد، ولا هاي البيضة للمعدة جماعة ايران. ما صور ظهره؟ كاميرتك بس خلي يصور، بس استعجل. هاي من احد مفارز مجموعتين لازم اخذ دعم الطبي. يعني.